بالنسبه ليتاب الاولى باش نعاودو مزيان باش تفهموا معايا. بالنسبه ليتاب الاولى اللي قلنا شنو هي، نعاودو نرجعو. عندنا لي دوني في الطابلو. هاد لانديس اللي كاين هنا حيت كاين واحد دو مو غيقدروا يخلقوا لكم مشكل. شنو انديس دو سيركولاسيون؟ شنو هو انديس دو سيركولاسيون؟ هو العدد ديال لي ديبلاسمون بياسه وحده لا غام من البوست ل دي. غندير 25 ديبلاسمون مثلا، غنمشيو 25 مره. هاد لانديس دو سيركولاسيون تنهضر على لا غام وحده ديال بياس وحده، 43 ديال بياس 2، 15 ديال بياس 3، 24 ديال بياس 4، 90 ديال بياس 5. لا فاز الاولى الاول ايطاب باش ندير تنحط لا ماتريس، تنعلم البلاصه، ما تديرش الاعداد هنايا، هذا غير باش نتوما تفهموا. فوالا نحيد هادو. كان عندي شي ليزو ما بين او سي ترجع، كيما تنبقاش نهضر على بياسه وحده، تنهضر على لي غام كاملين. او سي تنقلب عليها في اي بلاصه عندي، اي بلاصه عندي هنايا او سي كاين هنايا. مثلا عندي او سي في شي بلاصه مثلا عندي درت لكم ليكزامبل ما بين او دي. او دي كاينه هنايا، كاينه في لا بياس الاولى، وكاينه في لا بياس او دي هنايا، بياس 2 بياس 3. كيفاش غندير العدد؟ هو العدد اللي كاين من بعد اللي هو انديس دو فلو. لانديس دو فلو تنجي هنايا. دونك انديس دو سيركولاسيون هو العدد ديال بياسه وحده، ولكن لانديس دو فلو هو تنجمع ديال لي بياس كاملين اللي عندي فيهم هذيك لا ليزون. مثلا ا دي 25 زائد 43 زائد 15 لقينا 83. دونك البلاصه ديال اللي فيها مره واحده راه تناخذ انديس تيكون ديال بياسه وحده، كان جوج راه تيكون ما بين دو بياس اكسيتيرا، وبقى تنجمع تنعمر هاد لا ماتريس. سي بون. دونك اش ندير من بعد؟ من بعد تنشوف العدد ديال لي ليزون اللي عندي. مثلا جي مع الأ غتربطها شحال من ليزون. جي مع الأ عندها ليزون، وعندها جي مع بي، يعني جي بوحدها عندها دو ليزون. فوالا دونك عندي هنا عندي دو، هذا عندي دو ليزون. اف تنشوف هنا، شوف معايا مزيان. اف جي راه شفت غير هكا، غير اوريزونتال. دابا اف غنشوف فيرتيكال وغنشوف اوريزونتال. عندها مع بي 58 صافي. دونك عندها غندير واحد. او حتى هي عندها واحد. دي الوغ دي عندها 3. علاش 3؟ هما عندك 1 2 3 وعندها صفر هنا فيرتيكال. سي بون. دونك عندها 3. سي بحال عندها سي، الوغ سي عندها 1 2 وعندها حتى هي 3. بي عندها 1 2 3 4 5 وعندها 6. و ا عندها 1 2 3 4 عندها 4. دونك شكون هو البوست اللي عنده اكبر ليزون مع لي زوتر بوست؟ مثلا جي يلاه عندها دو ليزون، عندها ليزون مع بي و ا. دونك جي عندها ليزون مع بي وعندها ليزون مع ا. ولكن الا جينا لبي اللي هو عدد اكبر ليزون، عندو ليزون مع جي، وعندو ليزون مع ا، وعندو ليزون مع فوالا بي، عندو ليزون مع الأ، وعندو ليزون مع سي ومع دي ومع الأو ومع الأف ومع الجي. دونك عندو ليزون مع أ فوالا سي 3 مع الأو ومع الأف. دونك 1 2 3 4 5. نسينا واحد اللي هو مع دي. دونك بي غيكون سيغتينمون ان نو حيت عندو لي زانترسيكسيون بزاف. الوغ من بعد ما قادينا لا ماتريس ودرنا الترتيب ديال لي بوست، اش نلاحظوا؟ تلاحظوا كاين دي بوست اللي عندهم الرقم الكبير، قلنا هذا كبير بوحدو 6، عندنا 4، ولكن عندنا 3 3 1 1 عندنا 2. دونك بلا كلاسيو اللي عندو اكبر عدد ديال لي زانترسيكسيون ولا العدد ديال لي ليزون ديال لي شينو، بي هو الاول غيجي.
شكون اللي غيتبعوا ا، ولكن غيبقى لينا دي و سي و الاو والاف والجي، وغيبقى لينا الترتيب ما بين الاو والاف وما بين دي و سي، حيت هما اللي عندهم نفس هاد الترتيب ديال العدد ديال لي شينو. دونك اش ندير؟ تنبقى تنجمع مثلا في السي، تنجمع هاد العدد مع هاد العدد مع هاد العدد وتنشوف شحال عندو. دونك غنشوف ليطاب الثانيه هي اللي فيها هاد لا ماتريس باش نمشيو ايطاب باغ ايطاب. دونك la phase 2, nombre de chaînons pour chaque poste de travail. Nombre de chaînons partant en arrivant à un poste, il correspond au nombre de cases remplies sur la ligne et sur la colonne de chaque poste de travail. Donc اش درنا هنايا واللي عمرنا تو طالور، لان عندنا جي فيه واحد جوج ياك، اف فيه واحد، او كاينه واحد، دي فيه ثلاثة حيت عندي والو هنايا، سي عندي واحد جوج ثلاثة، بي عندي واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة، و ا عندي واحد جوج ثلاثة أربعة ثلاثة. دونك الترتيب ديال لي بوست شكون اللي غيجي في البروميي كلاس؟ كلاسمون باغ اوردر دامبورطونس دو بوست دو ترافاي. دونك في البوست الاول اللي غيجي عندنا دونك عندنا الاول هو هذا كلاس بروميي ترتيب سي بون. دوزيام قلنا اللي غيجي هو 4. الوغ تروازيام غيبقى لنا بين جوج، اما دي ولا سي. دونك ترتب على حساب لامبورطونس، يعني اللي عنده اكبر عدد ديال لي شينو وهابط تنازليا. دونك 6 4 كنا كانت 5 راه غنديرها هي الثانيه، دونك عندي 4 هي 3 عندي جوج فيهم. اش ندير؟ تنشوف تنحسب هاد الاعداد اللي كاين هنا. مثلا في السي الا جينا للسي بوست سي شحال عندو لا صوم ديال لي زانديس؟ دونك عندو 114 زائد 24 زائد 90. دونك هنا 24. دونك شحال غتجي هنايا الا درتو التوتال حسبتو غتجيكم دونك 114. فوالا انا نديرها معكم هنايا. دونك خذوا اللي عنده كالكولاتريس ممكن يحسب. فوالا دونك غنديرو كالكولاتريس 114 زائد 24 زائد 90 شحال غتجي؟ غتجي 228. 228 هذه ديال السي. تنشوف دي شحال فيها دي غنحسبها ديريكتومون. عندي 90 فوالا 90 زائد 83 زائد 83 غتجي 256. 56. دونك شكون اللي كبر؟ دي ولا سي؟ دونك دي هو اللي كبر، تنديرو هو تخوازيام اوتوماتيكمون. هذا غيجي كاتريام. لا ميم شوز او مع الاف، هذه سهله ما تحتاجش ترتيب باسكو اف عندها 58 25. دونك الاف هي الاولى. دونك 1 2 3 4 اف غتجي هي 5e بوست. باردون جي اوبليي عندي 1 2 3 4. عندنا هذا هو اللي غيجي في 5e، و 6e و 7e غيكون هذا هو 6 وهذا هو 7 حيت هذا فيه جوج. فوالا ابري دونك من بعد درنا الترتيب ديال لي بوست. حيت دابا فين غنجيو لامبلونطاسيون غنتبعو بالترتيب اللي لقينا. غنامبلونطيو شكون اللي غنامبلونطيو في الاول؟ دونك في لا بروسيدور دامبلونطاسيون تنامبلونطي لو بوست لو بلو شارجي اللي عندو لي شينون كثر، قلنا هو بي. فاش نديرو في لا ترام؟ شنو هي الترام؟ الترام هي لا ستركتور اللي تنامبلونطي فيها، هي تكون مرسومه عندكم حتى ما كانش مرسومه راه ساهله رسموها. تيكون فيها لي لين فيرتيكال و تيكون بيناتهم واحد شبه معين هكا. هادو لي زون ثاني تتكون واحد اخرى ثاني هنايا. دونك هذا هنا بوين تقدر دير بوين، وثاني عندك هنا واحد اخر. هذا ثاني موجود هنايا. هذه سابيل اون ترام. دونك الا جينا نرسمو راه دونك هذه تكون
فوالا دونك سا سي اون ترام. ابخي تنغوليو لي شينون اللي عندهم علاقه بي. دونك نديرو لي زيتاب. ليتاب الاولى قلنا بي، عقلتو قلنا لو بوست الاول هو بي واحد طيسو. ابخي شنو الشينون اللي معاه اللي جاي من بعد الترتيب الثاني اللي درنا، كنعاود نكتبهم لكم هنايا باش تبقاو عاقلين عليهم. قلنا بي هو الاول، تابعو ا، تابعو التروازيام دي، كاتريام عندنا لو سي، ابخي سانكيام عندنا لو جي بوست جي، ابخي عندنا اف او. هادو هما لوغد ديال الترتيب. دونك حطيت بي اش غنتبعو ا، دونك امبلونطيت بي غنشوف ا مع بي كاينه هادي شانه، هادي شانه. من بعد اش غندير؟ غن امبلونطي. دونك امبلونطيت ا، غنشوف دي. دونك دي شحال عندو ليزون دي؟ باش الا رجعتو للكور غتلقاو. دونك نرجعو للكور غابيدمون باش يبان لكم مزيان. دونك نرجعو لهنايا، هاد البارتي اللي فيها لي ليزون دي عندو غولاسيون مع سي مع بي ومع ا. دونك فين غندير انا دي عندو ثلاثه ليزون مع سي مع بي ومع ا. دي الوغ ا درنا هنايا. دونك دي لا درنا دي هنايا، عندو دي مع بي مع ا. سي ميمكنش تكون هنايا. دونك سي خص تكون في لاطرام الثانيه، يعني تكون عندي شي طرام كامل هنايا وندير مثلا سي. هادي سي اون امبلونطاسيون. دابا انا حطيت سي هنايا وغنشوف ديجا بي عندها غولاسيون مع سي، يعني ضروري خصني ندير واحد الليزون هنا مع هادي. سا سابيل اور موديول، ما خصهاش تكون هادي حيت خرج ما عنديش الخطوط اللي كاينين. اور موديول هي اللي درت بحال هاد الخط اللي درتو هنايا، سا سابيل اور موديول. ديما في لي زامبلونطاسيون ما خصنيش ندير هاد لي ليزون اور موديول، الا قال لك ممكن ندير اور موديول واحد ولا جوج ولا المينيميزيو. دونك على حسب هو واش كاينه في لا كيسيون. جينيرالمون حنا ما اكسبتيوش هاد لي اور موديول. دونك c'est-à-dire que le poste c'est mal implanté. الوغ تنحاول نقلب. دونك رجعتو في ليتيراسيون من بعد فوالا درت هنايا مع دي مع بي فوالا، ودرت سي هنايا. الوغ لاحظتو بي كاين هنايا. هادي سي اون امبلونطاسيون تتبان تتجاوب على لوردر اللي لقينا. بي هي الاولى قلنا، دونك عندنا بي مع ا مع سي مع دي ياك. نكملو عندنا مع مع اف مع جي. هاهي مع جي مع بي، وعندنا لي زوطخ ليزون. هنا اش لاحظنا؟ شحال من انترسيكسيون عندنا جوج. عندنا هنايا كاين دي انترسيكسيون، كاين جينا نشوفو كاين ثلاثه. ولي اور موديول هو اللي خارج على لو موديول. عندنا جوج، عندنا هذا وعندنا هذا. دابا لا كيسيون شنو هي اللي كاينه من بعد؟ هو غنفكروا كيفاش نديرو اون امبلونطاسيون باش نصحو هاد لي زيرور اللي كاينين. نعاود نقول لكم لي زيرور اللي كاينين. هو ما بغيناش يكون عندنا هادو جوج فيهم اور موديول. سي كلير؟ دونك لا كيسيون شنو هي؟ لا كيسيون هي تراسي l'implantation finale en permutant A et D. Donc là, si on permute A et D, là تعطينا l'implantation صحيحة. donc تتعاودو ترسموها باسكو هنايا سي با ايفيدون مع الرسم. donc غتبيرميتيو A و D، غتجيبو A هنايا و D هنايا، وما تبقاش عليكم A et G. A G غتولي هنايا، لا ليزون غتولي هنايا. alors l'implantation انا غنديرها لكم في par la suite، وغنخدمو l'exercice ديال ناسيونال غنخدموه في حيت هنا ما يمكنش نكتبو مزيان، غنديرهم لكم في طابلو بلان. الوغ نكملو ليكزارسيس اللي بقينا فيه في الاخر. كان عندنا بروبليم في داك البي دي اف ما تكتبش مزيان. دابا غنكتبو هنايا. الوغ شنو لوبجيكتيف هو من بعد ما درنا هاد دونك من بعد ما قادينا هاد لا ماتريس
اللي فيها قلنا لي بوست لوردر ديالهم كلاسمون، وكنا قلت لكم العقلت ولا كان عندنا العدد ديال العدد ديال لي ليزون. مثلا عندي 3 تنقارن لا صوم ديال ارقام اللي عندي هنايا. مثلا سي جمعت 24 مع 114 90، ودي جمعت 83 مع 83 مع 90. معليش ابخي لقينا لوردر اللي هو ان بي هي الاولى، تبعها ا، تبع دي، ابري عندنا سي وجي والاف الاو. غنعاودو نرسمو هذاك لا تخام. دونك لا تخام اللي عندي شنو اللي فيها؟ دونك فيها لي بارتي فيرتيكال. هنا عندنا 3، عندنا لا بارتي فوالا. ابخي عندنا سي، دونك عندنا هنايا اي هادي بيان سور باقا كاملة هنايا. دونك هادو تكون خاوية في الاول، يعني حنا من بعد خصنا نعمروها لا تخام. ممكن تتعطى بطرق واحد اخرين، المهم هادي باقا كاملة هنا اكسيتيرا. دونك غنبداو قلنا باش ليطاب اللي اتفقنا عليها ان تبداو بلو بوست اللي عندو اللي جات الكلاسمون الاول. دونك الكلاسمون الاول جا عندنا بي ديما تنحطو في لو نو، يكون ان نو فيه لي زانترسيكسيون بزاف. علاش؟ لانه ما خصكش تحط شي ليزون خارجه على لي ليزون اللي يعطيك هو في لا تخام. شنو البوست الثاني اللي كاين هو ا. الوغ ا ممكن تحطو في اي بلاصه، غير اون دوا فيغ اتونسيون لي ليزون اللي غيجيو من بعد. سي كلير؟ مثلا انا لا حطيت بي غنحط مثلا ا هنايا. سي بون. دونك هادي قلنا شينا مزيان. ابخي بي شنو لي ليزون اللي عندو قبل ما ندوز ا؟ دونك كنحط لي بي لي ليزون اللي عندو لي ليزون ديال كاملين، عندو مع ا، عندو مع سي، مع دي، مع اف، مع اف، مع جي. دونك عندي فين نحط لي بوست. دونك لا جيت نحط البوست الثاني اللي هو قلنا دي، ودي عندو علاقة مع سي، وعندو علاقة مع بي اي ا. دونك ممكن نحط سي هنايا، ou bien pardon دي. راه لا حطيت دي غيبقى ليا مشكل، لا حطيت دي مع ا غيبقى ليا مشكل هنايا. لا حط دي هنا، لا درت دي هنايا مزيان، غيبقى ليا هو دي مع بي. سي بون. و دي غندير سي هنايا، دي مع سي، دونك ها هو، و دي مع ا ها هي. بي ها هو بي ا، بي دي، ها بي سي. دونك قلنا كامل ليزون. غيبقى ليا لو بوست. دونك درنا لو بوست ا، بي هو الاول، تبعناه ا، امبلونطيناه، تبعناه دي، عندو 3 لي ليزون دي ا. فوالا. غنشوفو لو بوست سي. لو بوست سي تا هو عندو 3، عندو مع دي ومع بي وعندو مع ا. الوغ هنا عندي مشكل في عندي هاد اور موديول، هاد سابيل اور موديول. غنشوفو الا كانت بوسيبيليتي نحيدوها. من بعد غنشوفو او عندو ليزون وحده مع بي، دونك او ممكن نحطو هنايا، ممكن نحطو هنا، ممكن نحطو هنا فين ما بغيتو. اف تا هو عندو ليزون وحده. غنمشيو باردون قبل ما ندوز الاف ندوز للجي، باسكو جي عندنا فيه 5 وعندو ليزون مع بي اي ا. دونك احسن حاجه الجي خصها تكون هنا. علاش؟ انا مخصنيش نحطو هنا، حطيتو هنا يولي عندي. دونك ها هي ليزون مع ا وها ليزون مع بي، وغتبقى لي هنايا اف هي ليزون. دونك اش درت هنايا؟ جي في واحد لامبلونطاسيون اللي احسن من هادي. دونك هادي ميور على هادي. علاش؟ لان عندي اور موديول واحد، عندي وحده اور موديول. كيفاش درت ليها؟
جي قربتها الان ما خليتهاش بعيده، حيت شكون اللي خلى لينا هاد اور موديول، شكون اللي عطانا اور موديول، حيت جي بعيده على دونك جي قربتها. دونك فوالا هادي سي اون امélioration implantation proposée. من بعد تندوزو لامبلانطاسيون براتيك اللي هي تناخدو اون كونسيديراسيون لي كونترانت اللي عندنا في لو بوست بيان في لاتولي. دونك نكملو لامبلانطاسيون فينال هي لا فاز الاخرانيه. الوغ في لا فاز الاخرانيه خصني ناخد اون كونسيديراسيون لي كونترانت اللي عندي في لو بوست لو لوكال. شنو الحوايج اللي عندي؟ ديجا رجعنا لوبجيكتيف، بغينا ناميليوريو هاد نديرو لاميليوراسيون ديال هاد لامبلانطاسيون اللي فيها دو ليزون اور موديول، فيها لي زانترسيكسيون. وثاني حاجه عندي واحد الكونترانت ديال او سي. الوغ شنو هي الاو سي؟ الاو سي ان بوست اللي جي بيزوان لينيرجي بنوماتيك، يعني نحتاج لير البرد. الوغ لير كومبريسور، يعني احسن حاجه او لاحظتو او مخصوش. دونك الا جينا هنا عندي اف وعندي هنايا او، احسن حاجه نبدلهم تبادلو. علاش؟ باش يبقى ليا او في هاد الجنب. دونك هاد لامبلانطاسيون او تكون هنايا. دونك غنجي هنايا وغندير لي ترام ديالي غنعاودها. سي بون. هنا دونك قلنا عندنا سا سي بي، دونك غنزيد نكمل هادي. دونك قلناها سا سي بي. هنا قلنا غنديرو او باش يبقى ليا او هنايا، وهنا غنديرو اف. انسويت عندي لا ليزون ا مع دي. الوغ ا مع دي غتبدل، دونك غنجيبو ا هنايا باش تكون قريبه للجي. سي بون. و دي غتبقى هنايا و سي غتبقى هنايا. دونك لي شينون اللي عندي كاملين، دونك عندي بي كاملين لي شينون كاملين، يعني غنريسبكتي هاد لي ليزون اللي عندي. ا مع جي عندي هنايا، و دي عندها لي ليزون كاملين، دونك دي مع سي حتى هي كاينه. باردون هذا تي كاين مشكل هنايا. فوالا فوالا لي شينون كاملين عندي لي ليزون. ولاحظتو غنزيدو للسي البوست سي سي ان بوست دو سودور اللي غيحتاج بوطو. دونك ها هو السي كاين هنا. دونك هنا جيت نرسم انا هنايا في لامبلونطاسيون. جينا ناخدو اون امبلونطاسيون. دونك هاد لامبلونطاسيون هنايا. الوغ غنعاودو نرسمو لامبلونطاسيون لي باغيين كامله. دونك عندهم لابورت كاينه هنايا هي هادي. ابري عندهم كومبريسور كاين هنايا، كومبريسور. وكاين بوطو هنايا غنحتاجو باش ندير البوست سي. دونك البوست سي البارتي ديالو غنديرها هنايا. نديرو مثلا بوست سي هو هذا، بوست او. دونك باش منحطوش هنايا داك نسمي هذا كومبريسور. يعني خص يكون حدا البوست مثلا او. من بعد عندي البوست بي خصو يجي الوسط. سي بون. فوالا دونك عندي لي زون ما بين شانون عندي بي او بي سي. انسويت غندير دي هنايا مثلا كاري.
وهنايا عندي ا هي هذه، وتحت منا دونك نديرو ساكل، و جي نديرو حتى هو ساكل. غنشوف دابا لي شانون اش كاينين عندي. دونك ما بين بي و سي عندي، ما بين بي و دي كاينه بي و ا، و بي و جي، و بي و او. فوالا يبقى لي اف، جي اوبلي اف، نديرو حتى هو هنايا مثلا اف هادي لتحت. فوالا اف كي لتحت هنايا، درنا هنايا لقيتو. دونك هادي الباب هو هذا لابورت. دونك غنشوفو هنايا لي شينون الاخرين، لي شينون الاخرين ديال سي. سي شحال من لي زومبيان الثاني اللي جا في لوردر اللي عقلتو. كان عندنا لوردر تابعو دوزيام ا عندو ليزون مع بي ها هي، وعندو ليزون مع سي. دونك ضروري خصنا اون ليزون مع سي هي هادي، و ليزون مع دي هي هادي، و ليزون مع جي هي هادي. غنشوفو الثاني اللي جاي في الكلاسمون، باردون الثالث اللي هو دي. دي عندو ثلاثة لي ليزون، عندو مع سي ومع بي ومع ا. او الثالث دونك الرابع الخامس جي عندو جوج هما هادو، والسادس عندنا اف واحد، والسابع عندنا او تا هو واحد. فوالا هادي هي لامبلونطاسيون فينال. وخدينا اون كونسيديراسيون سي خص تجي مع حدا بوطو والكومبريسور. دونك هذا سي بوطو باش تعرفو هنا باش نهضرو. بوطو راه عندكم في المانيو مكتوب كتسمى بوطو غنحتاج بوست دو سوداج. هنا كومبريسور غنحتاج بنوماتيك. دونك فوالا هادشي اليوم اللي شفنا في لامبلونطاسيون، غتحاولوا تراجعوه. وغنخدم الفيديو الثاني من بعد ان شاء الله غنصيفطو لكم فيه ليكزارسيس كوريكسيون ديال ليكزارسيس ديال ناسيونال، وفيه لامبلونطاسيون. من بعد غنعلمكم على غندير واحد اللايف ونشرحوا فيه لي كيسيون ولا اي حاجه. المهم نتوما جمعوا لي كيسيون اللي عندكم، واي حاجه عندكم دي كيسيون فيها نخدموها ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.